هاك. ما اعطيت لك. اي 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 اي. ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شلون الصحة؟ إن شاء الله كلكم زينين، أخباركم؟ Bakın arkadaşlar, bakın buraya. Bak. Irmak, sağlar falan bir şey geldi burada. Hadi gidelim. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم زينين. اللهم اليوم طالعين برا، ها؟ ها؟ سوينا معاملة مال الكمية وخلص ساعتين، خلص بوسة منا جيب اوراق، ساعتين خلص. Dur, tasvir etme hadi. Piti piti piti. Canına piti. السلام عليكم عيني، تعال شوفكم البطاط، تعال شوفكم. Oldu. Başar. يلا يلا. ما شاء الله، شوف الحجم، حجمهم كبير هاي البطاط. ها؟ شوف قاعدين جو المي يستمتعون، ياخذون دش، إيه. اشياء ديك ما يتحرك. ايه، قاعدين relax، استرخاء يسوي. هذا اللي جاي ينظف نفسه، هذا الاسود جاي ينظف نفسه. حيراني، هذول كتاكيت صغار، سبحان الله. جهالهم جهالهم. هذول Emine, bak bebelerine. Vay. بس حيروني، هذا كلش صغير. امينه يشبهك يا امينه، هذا امينه ما يشبهك؟ ها؟ بشر بابا، هذا بالشتاء هذا كله يصير ثلج، والله العظيم. هذا طوله مترين يصير، هاي المتر يطلع الداخل يصير ظرف يطلع به مي. اوه، كل ما من يطلع يصير ثلج ويكبر الثلج يكبر فوق. يعني هذيك الفتحه ليش ما يتحرك؟ ثلج يطلع بمي، اذا يطلع بمي يصير ما يصير ثلج، بس من يطلع برا، برا بارد كلش يصير ثلج. هذا ما يصير ثلج. كله يصير ثلج كله. المنظر كلش حلو يطلع، مو؟ الحيوانات يطلعون يتونسون. بس البطاط ابد يعني ما يهمهم اذا يصير ثلج ايه برد، ابد ما يصير لهم، يعني ما يبردون. شو يسوون البطاط؟ عادي يقعدون بالثلج. عادي، هم بي دهون، هم بي ريش. إيه، ما يعني ما يحسون بالحراره. ما يحسون. يعني قصدي بالبروده، ايه. ما يحسون. يا هذا بيض مالته كان عندنا الطيب. هذا؟ اي. كم وحده عندكم؟ والله داخل المي كان يبيض. لا والله. والله العظيم. داخل الماء. داخل المي. يمكن اكثر من الدجاج يتكاثرون، يعني اسرع من الدجاجه. الطعم مالته اطيب من الدجاج. هم يعيش بالشتاء، الشتاء يمه احلى من الصيف. ها، يعني ما يتمرض. إيه، بالصيف لازم تحط له مي. مش حيران. لو مو مي ما يقدر. انا ما ماكله، لا لا، ما ماكله، لا من لحمه ولا من بيض مالته. البيض مالته طيب. نادي عبد الرحمن اي يدور على اصدقائه. واك واك واك. شوف نسوي له حوض بالبيت. كان يعيش فيه. كان يعيش فيه، كان يبيض. تعرفون هذا اكله شنو؟ لو تعرفون ما تصدقون. شنو؟ مو اذا ما موجود اكل شو ياكل؟ يلا منو يعرف؟ لا، ما موجود اكل. ما اعرف والله. حد نطرة. خبز. لا. خبز. لا، الخبز ما موجود. تعرف شو ياكل؟ الطحالب مال المي. الطحالب مال المي من يخيس. بابا. المي من يخيس ياكل. Arkadaşlar, bakın bakın. خوش شاكين، هذاك نثية، هذاك فحل. Bakın diye bakıyor bakın. Anlamlı mesela Arapça. دا ياكل ترى، دا ياكل. ده ياكل، ده ياكل. اكل، دا ياكل. اكل اكل اكل. شوف شوف، هذاك هذاك هذاك. وين وين؟ شوف وين خلى راسه. شوف وين خلى راسه عبد الرحمن، شوف وين خلى راسه. بس شوفوا جمالهم، بس شوفوا جمالهم، ما شاء الله. شوف. شلون ده يعضي؟ شلون ده يعضي؟ اي اي اي، تريد اكل؟ والله انا يقول ماكو اكل، يا ما اعطيت لك. اي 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 اي، لك لك، تتعب ايدي. شلون ده ياكل من ايدي؟ آه. ما عافية، هيك يصير. شلون طبيعة، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا منطقة يم الأمنيات، جوج دائرة، اكو park كلش حلو يم الدائرة، جوج دائرة الأمنيات، أنقرة، قريب على كزلاي. هاي سكتت، لعبت شوية. شنو لعبت؟ وين لعبت؟ والله والله لعبت؟ افتريت بهذا؟ صار طفل، يلعب لك صار؟ شنو هذا؟ شكو هنا؟ يوسف، تعال. Gelmiyor. Ben de. Mutlu musun? Durun durun durun. Durun durun, binecek var. Kartın var mı? Gelecek mi? Harbiden ha, Greta bana bir organa hissettiriyor, ben oraya gidiyorum. Ya. Hadi, hadi başlayın. Ne yapıyor? Allah Allah. 1, 2, 3.